مدينة نسيها البشر بالكامل رغم إنها العاصمة الأولى للحضارة المصرية القديمة. ظهرت قبل تمثال أبو الهول العظيم وأهرامات الجيزة في الفترة المبكرة للسلالة المصرية، وبتعتبر العاصمة الأسطورية أول عاصمة لمصر القديمة شهد عليها المؤرخون والكهنة المصريون اللاحقون. لكن العالم الحديث ولحد دلوقتي ما يعرفش المكان الدقيق ليها. تعال ندردش مع بعض ونشوف حكاية أول عاصمة لمصر القديمة وإيه قصتها. أنا محمد فرج، وأنتوا دلوقتي في حياة زمن. سينيس المفقودة تعتبر العاصمة الأولى لمصر، وكانت مدينة الحضارة المصرية القديمة. كان بيتم إعدادها إن هي تكون عاصمة مصر القديمة خلال فترة الأسر الأوائل. كان بيتم الإشارة للمدينة في النصوص الدينية بكتاب الموتى، وعلى الرغم من الإشارات اللي في المصادر الأدبية فضل الموقع الدقيق للمدينة لسه موجود، وبالتالي فضل تحديد موقعها لغز كبير جدا بين علماء الآثار وعلماء المصريات. امتى تأسست الأسرة الأولى لمصر وإيه علاقتها بسينيس؟ تأسست الأسرة الأولى لمصر وقت توحيد مصر العليا والسفلى تحت حكم الفرعون الواحد، واللي تم تعريفه باسم نرمر. اللي اتقال عن الفرعون ده إنه لما اتحدت مصر العليا والسفلى خلى سينيس عاصمة ليه وحكم البلاد من هناك. وخلال الأسرة الثالثة تم إنشاء مدينة منفيس وأصبحت عاصمة مصر الجديدة. وكان نتيجة للتحول ده انخفضت أهمية سينيس، وعلى الرغم من خسارة مكانتها كعاصمة لمصر فضلت بتتمتع بمركزها الحضاري وأصبح ليها أهمية إقليمية كبرى. قيمة سينيس الاقتصادية كانت إيه؟ المصادر بتقول لنا إن سينيس كانت مدينة صاحبة ثروة كبيرة حتى بعد فترة طويلة من توقفها لتكون عاصمة مصر. فكانت في عهد تحتمس الثالث الفرعون السادس من الأسرة ال18 تم تسجيل الضريبة السنوية المفروضة على سينيس لتشمل 6 ديكينات من الذهب ونصف ديكين من الفضة. والديكينات دي هي الأوزان الحجرية اللي وجدت في المملكة القديمة، بالإضافة لمنتجات تانية زي الحبوب والماشية والعسل. كمان ممكن نقول إن المدينة ما كانتش مزدهرة، بس كانت بتتمتع بقوة إقليمية، وده بجانب إنها كانت بتلعب دور مهم في المعتقدات الدينية للمصريين القدماء. إيه قصة توحيد سينيس؟ بدأت الأسرة الأولى في مصر بزعيم الرابطة السينية، وده كان اتحاد قبلي كده للي هيتعرف بعد كده باسم مصر العليا الجنوبية. وبعد كده وحد مينا مصر العليا والسفلى وحول تحالفه لمملكة بتمتد على طول نهر النيل. ومن المعقول ان احنا نفترض انه وضع عاصمته بالقرب من المكان اللي جه منه. وبعد فوضى الأسرة الثانية في مصر وبحلول عهد الأسرة الثالثة من 2650 قبل الميلاد بدأت المدينة تتقلص بسرعة، وحاول ساعتها الفراعنة الجدد إيجاد طريقة عشان يعيدوا النظام للبلاد وينشئوا عاصمة جديدة قريبة واللي أطلقوا عليها اسم منفيس. شكل بناء مدينة سينيس كان عامل ازاي؟ سينيس كان باعتبارها الموطن الأول للفراعنة السلالتين الأولى والثانية تحديدا، من البديهي إن هي تكون صاحبة أهمية كبيرة، وكان بنائها بيشبه للمدن المصرية القديمة، وكانت بتعتبر مركز عسكري وسياسي. لعبت دور مهم في عملية التوحيد من خلال توفير الغذاء والأسلحة والقوات للفراعنة. ورغم كده علماء الآثار ما قدروش إنهم يعرفوا إذا كانت سينيس لها مقبرة خاصة بيها، عشان كان معظم مقابر العديد من ملوك السلالات الأوائل كانت بتقع في أبيدوس. هل سينيس تعتبر مدينة غنية ولا فقيرة؟ وفقا لمصادر وثائقية كانت سينيس مدينة غنية جدا حتى بعد ما تم استبدالها بمنفيس كعاصمة لمصر القديمة. كانت غنية جدا، وفي نهاية عهد تحتمس الثالث الفرعون السادس من الأسرة ال18 واللي حكم بعد 1500 سنة من تأسيس مصر تم تسجيل الضريبة السنوية المفروضة على سينيس على إنها 6 ديبين من الذهب، والديبين يعتبر 91 جرام ونص، ديبين الفضة والماشية والحبوب والعسل. وكانت الثروة اللي امتلكتها سينيس خلال السنوات الثانية أعلى من ثروة أبيدوس، فكانت أبيدوس بتدفع 3 أكياس فقط من الحبوب سنويا مقارنة ب 65 كيس من الحبوب من سينيس. أيوة زي ما بقولك، وده بيدل على إن سينيس كانت دولة غنية، والضرايب ديت أكبر دليل على الثورة اللي استمرت عليها على مدار التاريخ المصري. كل ده بيرسم صورة لسينيس على إنها كانت كمدينة مزدهرة، وعلى الرغم من إنها ما فضلتش عاصمة لكن استمرت في الازدهار خلال السلالات المصرية المتعاقبة. والوثائق القديمة من مانيتو أدت انطباع عن إن هي مدينة اشتهرت بثرواتها حتى نهاية العصر البطلمي حوالي القرن الثالث قبل الميلاد. كمان كانت المدينة مركز ديني، وإن القيمة المادية الرئيسية للمدينة والأراضي المحيطة بها كانت الأراضي الزراعية اللي بتمثل ثروة كبيرة جدا. طب موقع عاصمة مصر الأولى فين؟
الموقع الدقيق للمدينة القديمة لحد دلوقتي مش متحدد، وده بيمثل لغز كبير لعلماء الآثار. كمان علماء الآثار لسه ما اكتشفوش المدينة، هم بس قدروا يتوقعوا مكانها واقترحوا إن هي موجودة بالقرب من أبيدوس، والقول الأكثر ترجيحا إن هي مدينة جرجا الحديثة، والقول الآخر الأكثر ترجيحا إن هي ممكن تكون مدينة البربة الحديثة. وأكد الخبراء إن اكتشاف المدينة المفقودة من شأنه إنه يعزز بالفعل فهمنا لفترة مصر القديمة المبكرة. وكشف الدكتور ممدوح الضماطي وزير الآثار السابق إن مدينة سينيس هي مدينة أبيدوس عاصمة مصر الأولى، وقال إن الكلام حوالين إن المدينة لا يزال مفقود ده مش صح، لأن هي أبيدوس، والدليل كده هو وجود مقابر الملوك الأوائل اللي حكموا مصر ومنهم نرمر. كان معظم المصريين القدماء مزارعين، وكانوا في غالب الأمر مرتبطين بأراضيهم، كانت منازلهم مبنية بالخشب والطوب اللبني، ولم يتم بناء سوى الهياكل المهمة مثل المقابر والمعابد اللي كان من المفروض إن هي تدوم لفترة أطول من الحجر بدلا من الطوب الطيني. ورغم إن مدينة سينيس مشهود لها في كثير من المصادر المصرية القديمة، لكن زي ما قلت لك في أول الحلقة إن موقعها الدقيق لغز محير بالنسبة لينا. كمان اللي مش معروف لحد دلوقتي إيه اللي حصل في النهاية للمدينة الرئيسية الأولى في مصر. بس رغم كده في حاجة واحدة مؤكدة، وهي إن سينيس موجودة، وأسرارها اللي ممكن نعرفها عن الفراعنة الأوائل مستنيين علماء الآثار يكتشفوها. وأكيد الكلام ده موجود في مكان ما تحت رمال ومخبي معاها ملايين التحف الأثرية التي لا تقدر بثمن. ولا أنت إيه رأيك؟ إحنا كده خلصنا. قول لنا في التعليقات رأيك في حكاية النهاردة. فريق عمل حياة زمان يتشرف بمتابعتكم على صفحتنا على الفيسبوك، ولو بتشوفنا على اليوتيوب اعمل سبسكرايب ولايك، ولو عجبتكم الحلقة ما تنسوناش بالدعم. سلام عليكم ونشوفكم على خير.